السلام عليكم المشاهدين ديالي الاعزاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو وانا وليله سعيده. درت هذا الفيديو في الليل ومفرجه ممتعه. خليكم مع هذا الفيديو للاخر باش تفهموا الطريقه والمقادير هذه الوصفه كلها على بركه الله. كما كتشوفوا جبت لكم واحد المحلول او مشروب ماء البصل والعسل. كما كتشوفوا جوج مكونات فقط، ما كنديرش مكونات كثار. والبصل لازم يكون احمر هذاك الاحمر، المهم من الاحسن احمر، والعسل باش تحصلوا على هذا المحلول. خليكم مع طريقه التحضير والمكونات حتى اخر الفيديو. ما تنسوش لايك ومتابعه واشتراك في القناه فضلا وليس امرا. على بركه الله. كما كتشوفوا جبت هنا 2 بصلات صغار يكون احمر، غسلتهم ونقيتهم وغسلتهم عفوا. ودابا معنا ها هو البصل كما كتشوفوا احمر، ماشي اصفر ولا هذاك الابيض، لازم يكون احمر باش تعطيكم نتيجه زوينه هذه الوصفه هذه. وعلى حسب ما كتشوفوا في هذا الفيديو، هذه الوصفه هذه كنت درتها لكم هذه 4 سنوات في القناه، ومن طلب المتبعين ديالي في بعض منهم طلبوا لي الوصفه نعاود لهم من جديد. مهم خليكم معايا بالنسبه لهذه الوصفه هذه تعرفوا علاش لما تصلاح. المهم خليكم معايا. قلنا البصل والعسل وشي قرعه كتكون عندكم زجاجيه نظيفه بطبيعه الحال معقمه، غسلتها ونظفتها وعقمتها باش نحطوا في هذاك المكونات. كما كتشوفوا هنايا غادي نقطع هذاك البصلات الحمرين جوج. اللي عندكم كبير ديروا وحده كبيره، ولا ما عندكش ديروا غير 2 صغار. المهم انا درت لكم غير مكونات قلال. نتوما اللي بغيتو تزيدوا باش تشوفوا الوصفه وصافي. اللي بغيتو تضعفوا المقادير ضعفوا. المهم غادي نقطع هكا دوائر. هذه الاولى هذه غنقطعها دوائر هكا رقاق، ومن بعد الثانيه الاخرى غادي نقطعها قطع صغيره، مربعات صغيره يعني صغار. كما كتشوفوا في الفيديو. خليكم مع الوصفه حتى الاخير باش تفهموا الطريقه والفوائد ديال هذا البصل والعسل من كيصلاح. المهم كما كتشوفوا هي البصله الثانيه راه كنقطعها مربعات صغار. ها هما الاولى درتها دوائر والثانيه غادي نديرها. حنا عندنا الغرض باش هذاك البصله تطلق لينا الماء مع داك العسل اللي غادي نضيفوه في الاخير. حنا عندنا الغرض في البصله باش تطلق لينا الماء ديالها. كما كتشوفوا ها هو انا قطعتها قطع صغيره. واللي عنده افراد العائله كثار يدير 3 بصلات ولا 4 يكونوا متوسطين. المهم احمر من الاحسن. كنأكد لكم على البصل احمر صافي. المهم غادي نضيفوا على هذيك القطع الاولى اللي درتها دوائر. دابا نديروا هذيك القرعه زجاج، لازم تكون زجاج. انا درتها هنا غير باش نوريكم الطريقه، ومن بعد غادي نغير القرعه الاخرى والاناء اخر. المهم دابا غادي نضيف العسل على هذاك البصل اللي قطعت. المهم غير كما كتشوفوا 2 مكونات فقط. يلا شوفوا بقوا معايا حتى الاخير باش تفهموا الطريقه ولما تصلح هذه الوصفه هذه. على حسب ما كتشوفوا راهي معروفه لما كتصلح. المهم غادي نقول لكم علاش. خليكم معايا ما تمشوا فين. كما كتشوفوا راه جبت العسل الاخرى هذيك العسل الطبيعي اللي فيها داك الشهده هذيك طبيعي. بغيت نضيف معاه شويه. الا عندكم غير طبيعي ديروه عادي طبيعي كامل. اللي ما عندوش يدير يخلط، يدير شويه من هذا الطبيعي وشويه من الاخر. المهم حنا عند الغرض في العسل ضروري نديروا معاه العسل مع داك القطع ديال البصل الاحمر. كما كتشوف خص هذاك البصل يتغطى بالعسل. يتغطى لازم يكون البصل لتحت والعسل الفوق. حنا عندنا الغرض ها كما كتشوفوا العسل طبيعي 100% باش تحصلوا على نتيجه زوينه وعلاج يفيد في هذه الوصفه هذه. المهم غادي نحاول نوري. كما كتشوفوا غادي نحاول ندخل هذاك البصله لتحت، نهبطها لتحت تحت العسل. نحاول نخلط مزيان كما كتشوفوا صافي. دابا هبطها كاع لتحت والعسل كاين فوق البصل. دابا غادي نغطي هذيك الزجاجه
نغطيها. لازم تبقى لكم على الأقل تخلوها 8 سوايع ولا 9 سوايع، ولا أنا درتها بلي غنخليها تبات، نخليها حتى الغد ليه. مهم من 8 سوايع حتى ل 9 سوايع. مهم اللي بغى يديرها غير 8 سوايع، المهم في نهارها من أحسن شحال ما تعطلات مزيان. أنا غادي نخليها حتى الغد ليه، غادي نديرها 24 ساعة. المهم حتى الغد ليه غنخليها تبات، باش هذاك البصلة كاملة طلق لينا الماء ديالها كاملة. طول الليل غادي يطلق لينا الماء، من غادي نجيو نصفيوها غد ليه غادي تشوفوا المحلول اللي غادي نحصل عليه. المهم غادي نخليها 24 ساعة كما قلت لكم، وبقوا معايا ما تمشوش فين حتى نرجع لكم الوصفة كي رجعت لينا. هو كنأكد لكم نعاود البصلة الحمراء ضروري البنات باش تحط لنا النتيجة زوينة. المهم خليكم معايا ما تمشوا فين حتى نرجع لكم غدا عاد نكمل لكم الوصفة. ما تمشوا فين، بقاو معايا باش نقول لكم المصلح هذه الوصفة هذه. ها هما كما كتشوفوا البصلة راهي لتحت، لازم تكون البصلة لتحت عاد العسل الفوق. ها هو دابا دازت 24 ساعة، باتت ليلة كاملة خليتها انا كنخلطها هكذا قبل ما نحلوها. نفتحوا داك الزجاجة، قصحت عليه بزاف ملي حليتها. المهم هاي ما كتشوفوا شتي البصلة فلقت لينا الماء. العسل دابا ولا ماشي خاتر، ولا شوية مطلوق. ها هو غادي نصفيه في اي صفاية عندكم. انا عندي هذه لحقاش عندنا البصلة راها قطع كبيرة ماشي صغار. المهم غادي نصفيها كما غادي تشوفوا دابا في الفيديو. شتو دابا العسل ولات بحال الماء مع داك البصلة اللي طلقات لينا الماء ديالها. حنا عندنا الغرض في الماء ديال البصلة. المهم هيا نصفيها مزيان. شوفوا المحلول اللي حصلت عليه هو مشروب او محلول العسل والبصل. جات هي هذيك العسل والبصل، جات الاخر كلمات متوازنة بحال العسل والبصل، يعني جوج ديال المكونات فقط. هو نحاول غادي نعصر هذاك، نصفي مزيان هذاك الماء، نضغط على داك البصل باش تطلق لينا الماء اللي فيها. الغرض في الماء البصل. كما كتشوفوا ضغط عليه مزيان صافي. هذاك البصله غادي تحيدوها تخلوها ابار، تخلوها اكوتي ما ديروهاش. حنا الغرض في هذا الماء ديال البصل والعسل يبقى هذا المشروب. عرفتوا المني صلاح؟ دابا نقول لكم الفوائد ديالو. هذا بحال السيرو، لو سيرو ناتوريل. سيرو يعني محلول او مشروب كما كتقولوا طبيعي ناتوريل. هو ينفع للكحة الجافة والسعال المزمن، وهو مضاد حيوي طبيعي كما كتشوفوا. الماء البصل والعسل مضاد حيوي طبيعي. هو مضاد للبكتيريا والفيروسات ديال اللي كيكون فينا لا غريب وداك البرد في فصل الشتاء. كيكثر هذا المرض هذا بزاف، وكيكافح الالتهابات والسعال الحاد اللي كيكح بزاف، وكينقص تخفيف الاقتحام ديال الانف. كيكون الانف ديالنا مسدود ما نقدروش نتنفسوا، وكيخفف الجهاز التنفسي من الاحتقان بالعربي كيقولوا. كيفتح داك المسام ديال المسالك التنفسيه، كيفتحها ما تقدروا تنفسوا اكثريه بالليل كيكون صعب التنفس. وكيهدي الحنجره الحلق. العسل والبصل يهدي الحنجره من التهابات الحنجره، ويخفف التهيج من الحنجره. كتكون الحنجره حمراء وفيها كنكحوا بزاف، وكينقص من الكحه. كينقص ديك الكحه المستمره طول الليل كتكحي كينقص منها، وكيسرع عمليه الشفاء. كتبداو به اول ملي كتحسوا براسكم يلا بغى يشدكم هذاك السعال المزمن، ديروا هذه الوصفه بسرعه. ديروها 3 المرات في النهار. ملعقه في الصبح بعد قبل الفطور، قبل ما تشربوا القهوه ديالكم، وواحد المعلقه قبل الغداء، واحد المعلقه قبل العشاء. مهم واحد المذاق زوين غادي تذوقوه. انا غادي ندوق هكذاكم في الفيديو.
زوين والله إلا درت 2 معالق ذقتهم زوين. المهم هذا مضاد طبيعي موجود في كل بيت، في الوصفات الطبيعية، البصل والعسل، وكينقّص الآخر السخونية اللي كتكون في الجسم، كتحسوا براسكم عندكم الصداع والسخانة. المهم هذا الوصفة هذه طبيعية، داوموها أسبوع وغادي تلاحظوا على تحسن، ونتمنى الشفاء للجميع. وإن شاء الله هذه الوصفة تعجبكم وتنال الإعجاب ديالكم. أنا هذه 2 مرات وأنا كنديرها دابا، هذه 4 سنوات وزدتها المرة قالوها لي البنات ديريها لينا. وكما كتشوفوا الوصفات الطبيعية كما موجودة في كل بيت، البصل والعسل. ونتمنى هالوصفة تعجبكم، وما تنسوش الاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا، وخلوا لي تعليق يكون زوين على حق هذه الوصفة هذه. وإلى اللقاء، إلى وصفة جديدة. مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه، إلى اللقاء.